Ok, donc on va aller pour ajouter un checkbox. Je fais edit colonne. Donc on a déjà un checkbox file qui existe. Mais on va préférer dire la méthode suivante. Il y a dire template file. Ok, template file ajouter. زين عقل على الرتبه ديال التمبليت فايل هي راه كولون دونك 0 1 2 3 4 5 6 7 صافي هذا هي النمره اللي بغيتها نعرف داكور كنجيو فوق الداتا جريد سي وكنديرو ايديت تومبليت شتو شحال من كولون تقدر تكون عندنا تومبليت فايل بزاف حنا عندي دابا غير وحده غادي نكليكي هنا كولون 7 شتو قلنا كاينه في الرتبه 7 كولون 7 غادي نختار ايتم كومبليت اتونسيون ما تختارش هذه بوغ لانستون هذه مثلا الا بغيتي تطلع شي حاجه هنا في اللحظه ديال موديفي راه جايه ايديت بوندون ليفينمون ايديت جو في شوازير انا جوست ايتم كومبليت هنا الي فيد شنو قلنا حنا لي تشيك بوكسات غادي نجليسيو ليها التشيك بوكس من عندنا فوالا لو تشيك بوكس ديالي الاي دي ديالو الا مشينا للبروبريتي غيكون سميتو تشيك بوكس واحد وحتى لما من سيتي ما شفتيش لي بروبريتي نقدر نشوفوها من اتش تي ام ال من لا بارتي اتش تي ام ال دونك هذا تشيك بوكس واحد ياك هذا الاي دي عقل على الحقاش هي باش غنجبدو غنقول له عطيني هذا مول هذا الاي دي اوكي سالينا هنايا جرينا تشيك بوكس تشوفي ان تومبليت ايديتينغ اي فوالا هي تزاد تشيك بوكس اوكي ندوزو للكود سورس اتش تي ام ال كنلاحظوا هي تزادت هنايا وسط هذا اي اس بي تومبليت فايل يعني والاي دي ديالها تشيك بوكس واضحه الفكره هنا maintenant comment je peux qu'est-ce que coder مثلا comment je peux récupérer c'est la colonne 7 ياك انا فاش غتكوشي غادي نمشي لا كولون 7 ونقلب على التشيك بوكس ندير له عطيني التشيك بوكس واحد ونشوفوا واش تشيكد ونقدر نعرف حتى النمره ديال لا لين غنديرو ان بوك باش نعرف النمره ديال لا لين اوكي cliquons maintenant نديرو exemple على d'exécution voilà. Donc, je suis d'abord le code, j'arrête l'exécution. Je suis d'abord le bouton ديالنا عقل بان c'est la colonne 7 ياك صافي d'accord donc maintenant donc comment je peux savoir واش نكوشو ولا لا خصني بعدا نمشي لا لين ياك ونمشي لا colonne 7 خصني بوكل دابا donc si vous, comme vous savez un grid view contient une collection ديال لي راوز ياك كتمشي حتى الكاونت moins 0 c'est une collection كتمشي من l'indice 0 et ainsi de suite donc نديرو int i égale à 0 نديرو in boucle int déclarer هذا كونتور ديال لا بوكل نقدروا نديرو فور اتش ولكن انا باغي نعرف لانديس ربما باغي نعرف لانديس ديال الاخر نبغي ندير فور لانديس فور اتش كتعطيكش لانديس كتعطيك بغيت بوكلي غير اوبجي باوبجي donc for i égale à 0 jusqu'à i inférieur ou égal à grid view 1 point la colonne les lignes rows point العدد ديال les lignes moins 1 et i plus plus d'accord غادي نمشي نفيزي هذيك لا كولون اللي فيها التشيك بوكس grid view point rows i bien sûr la colonne i point cells لاحظوا هاد القضيه فين ما دير بوين شوف هذه find control هذه find control نقدر من هنا نجبد تشيك بوكس ينفع في السطر الا كان تشيك بوكس واحد اللي كاين نقدر من هنا ولكن نكمل cells 7 cells 7 هذا لوبجي ثاني شفيه من غير ديك تكست هذه كنستعملوها من يكون عادي اتونسيون ما يمكنلكش دير بوين تكست ياك فوالا في وسط تشيك بوكس كنديروا شي مرات بوين كونترول 0 ياك بوين كونترول 0 بحال في موديفي ياك ولكن انا ما ماكدش يعني بالضبط غندير فايند كونترول نعطي الاي دي كوا
ويقدر يكونوا بزاف ولا انت ما عارفش بالضبط. دونك فايند كونترول اش كترجع لينا؟ غندخلوا ليها كترجع لينا كونترول. الكلاس كونترول هي اللي كيريتيو منها في لادو فلاي سبي البوطونات ولا. المهم انا غادي ندير الاسم ديال تشيك بوكس بالضبط. السميه ديالو راه كاينه هنا وسط الكود سورس باش ما نغلطش ديك ماجيسكول مينيسكول. دونك جو في سي تشيك بوكس. كيس كي الغوتورن هادي الغوتورن ان اوبجي كونترول ياك خاصني نكاستي ياك نكاستي نطبق عليه. دونك نقول له انت رجع لي تشيك بوكس. من ناحيه اخرى خصني فاريابل من هناك تشيك بوكس سميه سي اش ايكال داكا. غنجي هنا اف سي اش بوان تشيكد ايكال ترو. وحنا دابا شنو عرفنا النمره ديال لا لين اللي تشيكا. اذا غنعرف حتى الكود والمعلومات كاملين ياك داكا. بغيت نجبد دابا لو كود و لو نون مثلا. وي كومون الا كان مكوشي بزاف عندي مشكل. الا كان مكوشي بزاف سيتو لو كنتي غتسيبريمي من الاحسن تجمعهم في شي طابلو تجمعوا على كوليكسيون حتى تسالي عاد تسيبريمي ما تسيبريميش وسط لا بوكل. فهمتوا من الاحسن. المهم هنا جو في فيغ دونك ريكيبيري الكود. دونك سترينغ نخدموا غير بشان كاركتير بور لانستون. الكود هو سي 0 ياك سي جريد فيو 1 بوان روز اي اللي انا لقيت بان الكاز كوشي بوان سيلز 0. هنا عندك الحق دير بوان تكست باسكو فيها غير لابيل فيها غير تكست عادي. اوكي واش واضحه الفكره؟ هنا لو نون جاي مباشره من بعدو ياك سي سيلز 1 اي لو برينون جو بونس كاين البرينون ياك البرينون اي سالير. سيلز 2 بلا ما تكونفيرتي بور لانستون تنحتاجو بحال سالير غنديرو حتى هو سترينغ بور لانستون. شوف تنحتاجو ريال غنديرو دبل بوان بارس ماشي مشكل. سيلز 3 مزيان. اوكي qu'est-ce qu'on peut faire ici؟ نديرو السبنس بوان رايت ولا نديرو شنو نديرو؟ نخليو دابا هاد القضيه ديال سيبريمي. انا غادي ندير هنا جوست انشنت كاركتير اس نجمع فيها اس ايكال شين فيد ونجمع فيها داكشي اللي المعلومات اللي مكوشين. غندير اس ايكال اس بلس اوكي بلس لو كود بلس مثلا واحد سيباراتور اسباس بلس لو نون بلس اسباس ici plus prénom ok la variable prénom plus espace ici et plus salaire. واخيرا ملي غتخرج تخرج من لا بوكل بيان سور. هادي هنا نخرج من لا بوكل نافيش ياك جوست ان افيشاج رابيد response point right s صافي. لا تو باسكو جي كونكاتيني حافظت على الاس فالور القديمه بلس لا يعني. اوكي دونك نكوشي مثلا احمد وهشام مثلا هو. دونك لا اس الاولى هي حتى لهناك واحد احمد امين 4 باسكو الكود خص يخلي بيناتهم. ومن بعد درنا ها لا لين الثانيه. اسكو سي اوكي بيسكو عندي دابا الكود جو بو بروند لو كود وندير ان اكسيون دو سيبريسيون بالكود وندير اسكيول كوموند وكونيكسيون كونيكسيون اسكيول كوموند اسكيول بارامتر نعطيه الكود وانا مسيبريمي هشام. واضحه الفكره؟ دونك كنعطيكم غير كيفاش تسيبريمي اش تسيبريميو اكزاكتومون. الوغ اس ما اس انا ما صالحاش ليا هاد اس هادي صالحه لافيشاج ياك سيل فو بلاي. Là, on va la laisser, mais c'est pas grave. Je vais déclarer une collection de quel type d'objet? D'objet string. عارفين القضية ولا int؟ نجمعوا لي زونتي أفضل. نديرو anti ولا string المهم. t égale new list int. Alors شنو هما المعلومات اللي مزيانة ليكم باش تسيبريمي ابري ماشي دابا؟ هي الكود ياك ويكون anti مزيان يكون anti. دونك نديرو t point add الكود راه عندي هنا ماشي اونتي دونك غادي ندير له int بوان بارس كود. داك الكود راه سترينغ اوكي. سالينا لا بوكل. فين سالينا لا بوكل؟
لا بوكل هي هادي انا نريدوي لا بوكل صافي لا بوكل راه خدامه تما جابت لك الكودات ياك مزيان دابا وقت السيبريسيون خاصك دابا ماشي مشكل نديرو بوكل على الكوليكسيون فور ايغال 0 جوسكا اي انفيريور ايغال ا تي بوان كاونت ناقص واحد اي بلس غير هنا اتونسيون لي بارامتر عندك دقه واحده فين هو الكود ديالي انا نبينو انت كود اللي غتخدم عليه هو تي دو اي اوكي الا كانت كوليكسيون غير ديال لي زونتي ولا ديال شين كاركتير ما كديرش بوان من بعد بوان لو كود صافي راه هي نيت فيها تي 0 هو الكود الاول تي 2 هو الكود الثاني اللي لقيتي انسي سويت يلا شنو دير دابا الكود دو سيبريسيون يعني غدير اس كيو ال كونيكسيون كما العاده كونيكسيون ايغال نيو اس كيو ال كونيكسيون دوز هنا لا شين بيان سور دو فوت كونيكسيون اي لا روكيت سورا نشوفوا غير لي بوزيسيونمون نديروا لا روكيت دونك عندك السيدي هنا روكيت غدير ديليت ولكن تسيبريمي واحد بواحد ما ديرش دقه واحده ديليت كليون وير دونك وير كود ديال الكليون يساوي اروباس ا ومن بعد هاد اروباس ا هي تي دو اي هي هادي هي كود هو تي دو اي ياك نمشيو دابا نديرو اس كيو ال كوموند لا نديرو كونيكسيون بوان اوبن بعدا ومن بعد عندك سيدي اس كيو ال كوموند بارامتر اس كيو ال بارامتر هذا هو اللي نجيو ليه مهم دابا عندي بارامتر واحد ولكن بوكله تبقى عندي الاشكال هو لا كونيكسيون نبقى نفتحها ونسدها ما مزيانش بحال هكا صراحه بحال هذا الكود تجيبو الفوق ياك تقدر تجيبو الفوق تبقى تبدل غير اس كيو ال كوموند والبارامتر اوكي كل مره غنبدلو بارامتر بي لا ولكن ملي كدير بارامتر اروباس كيتعوض بلا فالور جديده اللي هي تي دو اي هي اللي درت هنا كود هنا بلا ما نديرو كود هنا صافي حيدات راه هي نيت اوكي غادي كل مره يبدل لا فالور ديالو اوكي commande point param point add p1 et enfin commande point execute non query et fermer la connexion le problème ديال تفتح الكونيكسيون غادي شارجي لي سكيو سيرفر حيت الا كان عندك بزاف لي تشيك بوكس كوشي مثلا 10 غتصدق فاتح الكونيكسيون وسادها 10 المرات سي تين ريسورس ضايعه بحال الرام بحال ضيعتي في الرام ديال البوست اسكو سي اوكي لا روكيت ديليت وي فروم كليون وي سيبريمو كيلكو لين داكور سي با غراف لا كونسول ايديت راه شارجي فين هي شارجي سو تروف شارجي راه شارجي كاينه في اللود ياك باج لود هي هادي نمشيو ليها راهي لي كاشي فوالا عندنا سيدي لا شين دو كونيكسيون هي اللي كتختلف وغنمشيو سيدي لو بوطون سي بوطون كي جو لو رول دو سوبريسيون فين هو فوالا لا شين دو كونيكسيون ici on va dire donc la chaîne ok exécuter قالت لينا دابا واحد كيفاش دير بوطون ما غاديش يكفينا الوقت دابا واخا نسيبريميو جوج ياك ماشي في نفس لا لين نسيبريمي هاد الجوج خالد et هشام qu'est-ce qu'on a comme erreur le client il est utilisé في la table achat foreign key donc كان خصني ندير ترايكاج pour éviter هذا الاشكال كان صافي دونك محمد وهشام ما مستعملش يعني ما سون با ريفيرونسي صافي الا كنتي داير اون ديليت كاسكاد الا دابا فاش كريتي فورين كي في طابل اشا ودرتي اون ديليت كاسكاد غيبقاو يطيروا الرسم يطير لك لي زاشا ويطير حتى لي كليون دونك نرجع دابا ليكزيكسيون نمشيو دابا شكون غنسيبريميو اللي ما عندوش الليزون مع لا طابل اشا اللي هما 3 و4 ياك
3 و4 ها هما افيشاهم ياك وتسيبريما صافي.